بسم الله العلي العظيم. ربي ربي في البر يذكرك وفي البحر أسبحك وعلى الجبال أناديك وعلى الأتلال أسجد لك. أي ربي عطشي استحق كوثر لقائك، ونار حبي تطلب رحيق وصالك. أي ربي عذاب العالم ما منعني عن عذب عرفانك، وبلاء الأمم ما أبعدني عن بحر قربك. أسألك بأن تقدر لأحبائك ما يقربهم إليك ويبعدهم عن دونك. إنك أنت الذي تفعل ما تشاء وتحكم ما تريد، وإنك أنت العزيز الحميد.